ما شاء الله تبارك الله. اليوم 18 رمضان، سحابة الجدر ما شاء الله تبارك الله هدت الوادي. ما شاء الله تبارك الله. أمطار العيس 18 رمضان 1444. تصوير عبد الله جهني. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله تبارك الله. بردية العيس تاريخ اليوم 18 رمضان 1444. تصوير عبد الله جهني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مطرنا بفضل الله ورحمته أمطار وهطول غزير على محافظة أملك اليوم الأحد 18 رمضان 1444. معكم عبد الله العلوي. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم زد وبارك. أجواء رمضانية وأجواء ممطرة ولله الحمد. رمضان 1444 18 يوم الاثنين الأحد.
ما شاء الله. البردية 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 رهابة، لا إله إلا الله. هذه رهابة شرق ينبع البحر. ما شاء الله تبارك الله.